راجلك الحبيب ديالك اختي العزيزه قاتلك بالشخير، وحتى انت كذلك اخويا العزيز مراتك الحبيبه ديالك حتى هي عاوتاني كذلك قاتلك بالشخير، ما كاين غير وحتى الا كنتي كتعرف شي واحد كيشخر وهو ناعس وبغيتو تهناو بصفه نهائيه من هذا الشخير هذا، ديروا هاد الوصفه هذه الطبيعيه وغادي تشكرون عليها ان شاء الله الرحمن الرحيم. بلا جميل اخويا العزيز، وحتى انت كذلك اختي العزيزه. هاد الوصفه هذه سواء كنتي غتستافد او ما تستافدش من هذه الوصفه بارطاجيها، ممكن شي حد من العائله او من الاصدقاء ديالك يكون محتاج لهذه الوصفه هذه، ما تعرفش الخير فين كاين، وما تنساش راه الدال على الخير كفاعله. طبيعيه والسحريه كتكون من جوج ديال المكونات فقط. 7 ديال الوريقات صغار يكونوا يابسين ديال الكاليبتوس زائد العسل فقط. هذوك 7 ديال الوريقات ديال الكاليبتوس ديرهم في شي كاسرونه وزيدوا عليهم الماء، عمر هذيك الكاسرونه حتى النص ديالها. اسمعني مزيان اخويا العزيز، حتى انت كذلك اختي العزيزه، هذيك الكاسرونه تكون عامره حتى النص بالماء، وطبخوهم فوق البوطه لمده 8 ديال الدقائق. خلي ديك الشيء كيغلى مزيان حتى يبان لك بحال هكذا بدا كيتبقبق. علاش؟ باش هذوك الوريقات ديال الكاليبتوس يطلقوا مزيان وتكون الفعاليه ديالهم جد قويه. حيدو من فوق البوطه وخليه حتى يدفى، وصفيه بالصفايه في شي كاس ديال الزاج يكون كبير، وزيد عليه المكون الثاني واللي هو معلقه صغيره ديال العسل. اش غادي نقول لك اخويا العزيز؟ نوم الراحه ان شاء الله الرحمن الرحيم. ثق بيا اخويا العزيز، وحتى انت كذلك اختي العزيزه، ثقوا بخوكم الشريف ولد الدار الضمانه، ما تثقوش بهذوك اللي كيسرقوا المحتويات ديال عبد ربي. عرفتوا كاع هذوك الناس اللي كنتي كتعدى عليهم بالشخير ديالك غادي يتهناو منك. واسمح لي اخويا العزيز، بارطاجيوها حتى تعم الفائده، حيت راه بزاف ديال الناس محتاجين بحال هذا الخير هذا. وديروا معكم ابوني الا كنتوا باقي ماشي ابوني باش يبقى يوصلكم دائما بحال هذا الخير هذا. خلي معك كومونتير زوين، خلي معك قليب. احبكم في الله، تحياتي الاخوان الاخوات. جميع الوصفات اللي كنزلوا في الصفحه وصفات موثوقه مضمونه، وصفات اللي عندها واحد القيمه كبيره، خصوصا ان هذه الوصفات طبيعيه ووصفات اللي من الكوزينه وما كتكلفكمش، يعني حتى الثمن ديالها كيكون رخيص. وديما كنقول لكم بارطاجيو، لان ممكن شي حد من العائله او من الاصدقاء ديالكم يكون محتاج لهذه النوعيه ديال الوصفات او لهذه الوصفه بالضبط، وما تعرفش الخير فين كاين. الدال على الخير كفاعله. صلوا على رسول الله. نتلاقاو في فيديو جديد. شكرا لكم، السلام عليكم.